صار وقت نشيل القدارة والجدارة، مع انه ابدا ما عبالي شيل ال make up، كتير حلو، بدي طلع حلو انا. خلص رح نام هيك، خلص الفيديو لليوم، bye. اخ مالي جرأة يا جماعة، مالي جرأة اتحرك. اخ حتى extension هذا منه شعري، بحب الشعر الطويل بالبقلة. اخ هات لنشوف كم دبوس فيه بالشعرات. 1 2، مالي جلط كثير مالي جلط. okay هو 5 شلناهم. أريد أن أستسلم، لا أريد أن أعيش، أريد أن أستسلم، هذا موجع كتير. إيه بعد في ربطة، يا الله ربط شعري، ربطه هيك. الصراحة كتير عجبني شغله، He's very good. آخ يا سامر كم دبوس. بعد ما ارتحت يعني، بعد كل هالعذاب بعدني هون شد بدي ابكي صراحة. okay خلي هيدي برم. لن استسلم، لن استسلم. مضحك مبكي. رأسي، أشعر برأسي. wow كتير حلو عن جد. عديت الدبابيس 27 دبوس بهيدي بس. بعد عنا هاي، يلا سنعود بعد قليل. يلا حلي عني، طب ما حلي عني، أنا ليه بعمل بحالي هيك؟ Cause it's iconic and you love to do iconic shit. خي مشات. يلا نشيل ال extension. ها بعد في دبوس، يلعن ابو دبابيس. طب والله وجعوني ايدي. please خلص، please خدوا ال extension، خدوه. I'm free, I'm free of this. لا لا bye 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 يا حلوين. sorry تحررت يا جماعة، لك شكلك الدب القطبي. Low key I look gorgeous. bye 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 يا حلوين. sorry تحررت يا جماعة، لك شكلك الدب القطبي. Low key I look gorgeous. كتير صار طويل الفيديو، روحوا على part 2 لنكمل نشيل الأنزانة والجنزانة. Hi and welcome to part 2 من ال Get Unready with me. شو عم بعمل؟ شو هي منظر يعني دقيقة. okay ما بعرف إذا هيك، بس إنه حبيتها. ميكي ماوس، ميكي ماوس licious. مش قادرة أشيل ال make up، مش قادرة مش قادرة مش قادرة، ساعدوني يا لهوتي. هادي مش إنه حاطط لي رمش، حاطط لي رمشين، هدول رموش من brand تبع هادي. اوه كتير good quality هادي. هيدا التلزيق خلينا نقبعوا رموشي. انا بحب شيل my makeup بال makeup wipes، خصوصي بيكونوا للوجه، بس لما ما يكون عندي بجيب wipes عادي وبغسلها كتير منيح بالمي، بحط عليها شوية ميك اب ريموفر، وهيك بيصير عندي ميك اب ريموفر وايبس. ما عم بقدر، ما عم بقدر، كتير حلو ال make up. يلا بيرت خلصينا، مين له جراديك؟ يي شلت ال make up. oh my God في شوية منديل بال make up. الحواجب يا الله حواجبي بيعقدوا. round 2. يلا لك الفرق. هيدي عينة وهيدي عينة. توقعتها تكون أهضم براسي، ما عليه قطعوا لي إياها هالمرة. What in the Doja Cat?